فترة كنت اتكلمت عن الاونر 90 العادي، وبصراحة ما كانش عاجبني، وانا قلت رأيي بكل حيادية سواء الحلو فيه او الوحش فيه، خصوصا انه كان موبايل في الفئة المتوسطة. فحبيت النهاردة اتكلم عن الاب الروحي بتاعه وهو الاونر 90 برو، اتكلم عنه بالتفصيل في كل مميزاته سواء مميزات او عيوب، ونشوف هل فئة ال90 دي كويسة ولا فيها حاجات حلوة وحاجات وحشة. ولما اتكلم عن ال90 برو فانا لازم اتكلم عن حاجات جامدة جدا فيه، وهما ايه؟ خليهم بالترتيب افضل. اول حاجة شاشة، بطارية، بروسيسور، وكاميرات. مميز باربع حاجات فيه، هنتكلم عنهم بالتفصيل ونشوف ايه المميز فيهم. نبتدي اول حاجة بالشاشة. والله لسه كنت هكمل الكلمة انت عديت. نبتدي اول حاجه بالشاشه. فالشاشه هنا جميله جدا، بتيجي من نوع اموليد، بتيجي بمقاس كبير قوي 6.78 انش، يعني 6.8 انش بالتقريب كده، مقاس كبير قوي، يعني كانك ماسك تابلت كده مش تليفون عادي. كمان بتيجي بدقه جامده جدا، وهي 1.5K اللي هي بين ال 2K وبين الفول اتش دي. دي جميله جدا في الوانها مع الاموليد، مع دعم الشاشه دي للاتش دي ار 10 بلس، مطلعه تفاصيل والوان شيقه وجميله جدا. خليها الشاشه دي من افضل الشاشات اللي ممكن تمسكها في الفئه السعريه بتاعت الموبايل ده. حاجه بجد في منتهى الجمال، مع دعم الشاشه دي ل 1600 شمعه، فاضاءتها جميله جدا مناسبه جدا، مش هتضايقك في اي حاجه. مع دعم الشاشه دي لل 120 هرتز والترددات العاليه بقى مخليها اداء عالي جدا. بس بصراحه مش عارف هو متكيف ولا مش متكيف، فلو متكيف يبقى اداء الشاشه دي عالي جدا، لو مش متكيف هتلاقي البطاريه بتخلص بسرعه فهتزعل عليها. يا ريت حد يرد عليا في الكومنتات يقول لي هي دي شاشه متكيفه ولا مش متكيفه لو حد بيستخدم الموبايل ده. بس انا قلت مميزات كتير قوي وجملت قوي في التليفون ده، لازم اقول فيه عيب. العيب الكبير والقاتل فيه ان طبقة حماية الشاشة دي ضعيفة جدا جدا. فخلي بالك انت لازم تجيب له سكرينة اول ما تجيب الموبايل ده، وتكون سكرينة قوية تستحمل الصدمات، لان انت مش حمل ان التليفون ده يتخبط فتزعل عليه تدفع فيه مبالغ كبيرة ان شاشته غالية. فحاول اول ما تجيب الموبايل ده لازم تجيب له سكرينة تتأكد انها سكرينة نظيفة تستحمل الخبطات ما تأثرش في الشاشة بتاعته. كمان الموبايل ده بيجي باربع الوان، وهما الاسود والسيلفر والازرق والاخضر، نسخه طبق الاصل تقريبا من الموبايل الاونر 90، بس مع اختلاف انحناءات بسيطه في بروز الكاميرا في شكل الكاميرات بس مش اكتر، حاجات ممكن ما تلاحظهاش اصلا. كمان بيجي البصمه بتاعته في الشاشه، بصمه سريعه ما فيهاش اي مشكله. بيجي بالظهر بتاعه من الازاز، والفريم تقريبا من الالومنيوم او البلاستيك، مش متاكد من النقطه دي. وعشان يكون اداء الموبايل ده عالي وجبار جدا في اي استخدام لازم يجي ببروسيسور جبار جدا في الاستخدام بتاعه. فهو بروسيسور 8 تفتكروا، هو بروسيسور 8 بلس جين 1، بروسيسور جبار جدا. ده التطوير بتاع ال 8 جين 1 بتاع السنه اللي فاتت، بس ده بصراحه في الموبايل ده عامل اداء عالي جدا في الجيمنج. تقريبا الموبايل ده هو التوب في الجيمنج في تاريخ الموبايلات، ومش التوب بس في الجيمنج، لا التوب كمان في الاستخدام العادي، في التصفح، في المونتاج، لو انت بتعمل عليه رسومات بترسم كل حاجه هتلاقي عليه اداء عالي جدا. وعشان يكون الاداء عالي لازم يكون معايا رامات عاليه، فهو بينزل بنوع رامتين 12 و16، ومعايا مساحات تخزين مختلفه 256 512، بس ما بينزلش بالاس دي كارد اللي هو كارت الميموري، فاعتقد انت مش محتاجه ان مساحاته كبيره. كمان نازل بدعم كامل لاندرويد 13 وقابل للتحديث لاندرويد 14، الكلام المعتاد في كل فيديو تقريبا. بس نيجي للقطه والنقطه المهمه جدا، وهي نقطه البطاريه. مش بتميز كل التليفونات، التليفون ده هو اللي هتميزه فعلا، وهو بطاريته جباره جدا وبتستحمل معاك شغل لفترات طويله جدا. بطاريته بتيجي ب 5000 ملي امبير بشاحن 90 واط، يعني مش 100 ومش 80. قال لك بين البنين احنا ناخد من هنا ومن هنا، مش عارف ايه الفكره بصراحه من ال 90 واط دي، ما كنت تخليها 100 على طول. بس مش مشكله، وكده كده سريع في الشحن، بيشحن في تقريبا متوسط 37 38 39 دقيقه في الوقت ده من 0 ل 100%. كمان بيجي بحاجه غريبه جدا، وهو شحن لاسلكي عكسي، ممكن تشحن اي تليفون من ظهره ولكن ما بيشحنش لاسلكي، ما تفهمش ازاي يعني. حطوا دي ونسي يحطوا دي تقريبا، مش عارف. بما انك لسه متابع الفيديو ولسه بتشوفه، ما تنساش تعمل متابعه واشتراك عشان يوصلك كل جديد وتكون متابع كل حاجه اول باول. التليفون ده بيجي بكاميرات جميله جدا، وبرده كانت جميله في الاونر 90 عامه، كانت جميله تقريبا نفس الكاميرات محطوطه هنا محطوطه الناحيه الثانيه. هو بيجي بكاميرا اساسيه 200 ميجا بكسل زي الثاني برده، وفيها مثبت بصري جميل. بيجي بكاميرا تيليفوتو زوم اللي هي كاميرا الزوم، بتدعم لحد 2.5 اوبتيكال زوم، وبتيجي برده فيها مثبت بصري. وبيجي بكاميرا الترا وايد المعتاده في كل التليفونات حاليا، بس النهارده جايه ب 12 ميجا بكسل مش 50، معرفش ليه قللوها كده، بس يعني اهو محدش بيصور بيها يعني، فيعني قشطه يعني اضافه حلوه. بس مفيش مثبت بصري، خلي بالك مثبت البصري في الزوم وفي الاساسيه بس. بيدعم تصوير 4K 60 فريم، 1080 60 فريم، سلو موشن 960 فريم، فكويس عامه، وكويس جدا في تصوير الفيديو على فكره، سواء صور او فيديو او في النايت مود تصويره جميل.
ونيجي للكاميرا السيلفي او الكاميرا الاماميه، فهي 50 ميجا بكسل، رقم كبير بصراحه. يعني اكيد في تفاصيل حلوه جدا في صوره الكاميرا، صورة كاميرتي في الصورة عامة، زائد ان فيديو بتصوير فول اتش دي او 1080 30 فريم مقبول. هو مش حلو بس اقول لك مقبول يعني كان نفسي يطوروا بقى يخليهم برضه هم 4K 30 فريم زي بقية التليفونات. كمان التليفون ده بيدعم واي فاي 6، بيدعم بلوتوث 5.2، بيدعم NFC بتاع الشرايح، تقريبا بقى موجود في كل التليفونات حاليا. صراحة مزايا حلوة جدا. كمان بيدعم شريحتين من نوع نانو، وبيدعم ال 5G. بس عشان اكون صريح في النقطة دي، هو الاتصال او جودة الاتصال فيه مش افضل حاجة. هي حلوة وتشغل الدنيا تمام، بس مش افضل حاجه. وخصوصا لو انت في مكان مثلا او بتتوصل براوتر من الانواع بقى القديمه، او راوتر ضعيف شويه سرعته ضعيفه، فهتلاقي يعني سرعه التحميل عندك مش افضل حاجه لو في حد تاني بيستخدم تليفون اعلى من كده. بس يعني هذه النقطه اللي كنت حابب اوضحها هنا. وبالنسبه للاتصال، لو انت داخل بيت مثلا او كده، فهتلاقي جوده الاتصال مش احسن حاجه. انت لازم مثلا تكون قرب شباك او كده عشان تعرف تتكلم وتتواصل بيه. بس لو انت طبعا مع بلد بتدعم ال 5G، لا يبقى من كل الكلام اللي انا قلته ده، انا بتكلم على بلدنا بس. واي بلد عامه لسه بتدعم ال 4G او ال 3G عامه. اتكلمت كتير عن مميزات التليفون ده، تعالوا نقول عيب، وعيب وحش جدا في حق التليفون ده. التليفون ده بيجي ستيريو، صوتها مقبول ولكن مش محيطي. الصوت العادي اللي هو صوت كل سماعه بتشتغل لوحدها ومع نفسها تطلع لك صوت، لكن مش صوت محيطي زي التليفونات اللي فئته السعريه. انا ما اعرفش ليه لازم كل تليفون يحط لي فيه عيوب كده تضايقني. يعني ليه ما تحطليش مثلا تليفون متكامل في كل حاجه فتخليني ابقى راضي عنه وانا بشتريه؟ لا، لازم احط لك فيه عيوب تضايقك، لازم انكد عليك عيشتك. ما تخلي لي التليفون متكامل بقى، خلينا اتبسط منك. مفيش فايده. ان كل التليفونات اللي نزلت في شهر ميلاد دي كانت تليفونات حلوه. مش عارف التليفون ده ليه كده قفل عليا الدنيا. هو حلو بصراحه في كل حاجه ما عدا النقط دي يعني، بس النقط دي بتضايقني جدا. وبس يا سيدي، دي نهايه الفيديو كده عن التليفون الاونر 90 برو. حبيت اعمل ملخص كده كامل عن التليفون ده، عن مميزاته عن عيوبه، اشوف هل هو زي الاونر 90 برضه، هل في نفس العيوب ولا عيوب مختلفه، هل في ميزات اكتر، هل في عيوب اكتر، هل في حاجه مثلا ما قلتهاش في التليفون ده موجوده هنا. كل الحاجات دي حاولت اوضحها بالتفصيل عشان تكونوا عارفين كل حاجه عن الموبايل ده. فلو انت عايز تشتريه تحدد هتشتريه ولا لا. قول لي طبعا ايه المميزات اللي عجبتك فيه والعيوب اللي ضايقتك منه. لو انت معاك التليفون ده وتصور بيه، يا ريت تبعت لي صور وفيديوهات عشان اشوفها ونتناقش فيها. لو جربت تصوير النايت مود بتاعه قول لي برضو ايه رايك فيه، ان انا بصراحه ما جربتوش فكان نفسي اجربه، فشاركني معاك كده. ولو في عندك اي سؤال او استفسار عن حاجه يا ريت تبعت لي. لو محتاج نعمل مراجعه عن تليفون ابعت لي، مقارنه بين تليفونين ثلاثه ابعت لي برضو. لو بتفكر تشتري تليفون او بتفكر تجيب حاجه بميزانيه معينه ابعت لي برضو، نتناقش ونشوف ايه افضل تليفون في الفئه السعريه اللي انت عايز تجيب بيها دي. وما تنساش طبعا تتابعنا على الاربع منصات، الفيسبوك، اليوتيوب، الانستجرام، التيك توك. الاربع منصات بنفس الاسم بتاعي بالظبط، مفيش اختلاف، واحد ونفس اللوجو ونفس كل حاجه تقريبا. وما تنساش تدعمني وتتابعني عشان استمر واحاول اقدم افضل محتوى باحسن امكانيات ممكنه ان شاء الله، واحاول اطور من نفسي اكتر واكتر. اتمنى اشوفكم على خير ان شاء الله. سلام.